خوتي المغاربه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلاتي نحيدو هذه غادي ديرونجينا. خوتي المغاربه، انا خوكم. شنو معناتها؟ انني باغي لكم الخير، ما باغي لكم حتى شي حاجة اللي تضركم. ولهذا هذا الفيديو هو تحذيري. علاش؟ لان المعلومات اللي جايبها لكم انايا خطيرة وخطيرة ومهمة جدا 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 انكم تعرفوها، وماشي غير تعرفوها وتحتفظوا بالمعلومه لنفسكم، بل انكم خصكم تبارطاجيوها لانها فيها الخير لحياتكم وحياه ولادكم وحياه الناس اللي كتبغيو ولا اللي كتعرفوا. القضية وما فيها خوتي المغاربة ان واحد السيد هو فرنساوي الاصل، هو خبير التغذيه، جا للمغرب vacances، مشى لواحد ال magasin كبير مغربي ومشى بغى يشري الفروماج. المهم فاذا به مشى يجيب la marque كيري. هو كيعرف المكونات ديال كيري في فرنسا، عارف شنو فيه. من يهز كيري ديال المغرب لقى فيه ثلاثة د المكونات زايدين على كيري اللي في فرنسا. هاد ثلاثة د المكونات الخوت كلهم كيعطيو ال cancer 100%. donc هو شنو دار؟ هز كاميرا ولا التليفون ديالو وصور وطرح سؤال، قال علاش المغرب فيه هاد ثلاثة د المكونات اللي كيعطيو ال cancer بينما في فرنسا ما فيه حتى شي حاجة من هاد الشيء؟ ماشي غير داك الشيء، مشى على les rayons ديال الفروماج كاملين، هز ب fromage ب fromage، ما كاينش فروماج واحد في المغرب اللي ما فيهش على الاقل جوج من هادوك المواد الا ما كانوش ثلاثه، الا فروماج واحد. وهذا الفروماج انا غادي نهضر عليه باش ما نمشي ندير ليه la publicité، ما نقولش سميتو، ولكن غادي نعرفكم اين هو غير بالفن باش نتوما تفهموا. بغيتيو تعطيوه لوليداتكم عطيوه، ما بغيتيوش ديروا نتوما كاع بناقص، بلاش من هذا الفروماج، بلاش من هذا الفروماج. مني وصلتيو انكم كتعطيو ال cancer لولادكم بالمعلقه، ما بقى ما يتقال. هاد المسالة راه ما خصناش نسكتوا عليها، خاص شي واحد خبير ديال التغذية اللي يسمع هاد الهضرة ويمشي vérifier الا كانت بصح المعلومة اللي انا جايب صحيحه من هاد السيد هذا. ف vraiment خصنا نديروا علامة استفهام ونقولوا شنو كاين، qu'est-ce qui se passe؟ علاش، سمحوا لي، علاش، اوه شحال الغبره، علاش الفروماجات في المغرب فيهم مواد كتعطي ال cancer؟ ثلاثة المواد cancérigènes، منهم وحده فيها الفوسفات، بالفوسفات. واش نتوما غتوكلوا ولا غتوكلوا ولادكم الفوسفات؟ Qu'est-ce que ça veut dire؟ Donc اخوتي ضروري تبارطاجيو هاد la vidéo باش خبير، شي واحد اللي كيفهم في هادشي ديال التغذيه، يمشي يشوف واش بصح هاد المعلومة صحيحه ولا لا. قلت لكم ان الوحيد اللي هو قلبه ما لقى فيه حتى شي حاجة هو اللي في ديال الشمال، ماشي شركة شماليه، تتبدا بالطقطوقه توبقال، فهمتيو؟ سلسلة الاطلس، كبير الصغير المتوسط. دابا نتوما فهمتيو اكيد علاش كنهضر. المهم الخوت باش ما نديروش publicité، هذا هو الوحيد اللي ما فيه حتى شي حاجه. الاخرين كلهم من ساسهم لراسهم، من كيري، La Vache qui rit، وانتم هابطين، كلهم فيهم ال cancer. علاش؟ لان شركة فرنساويه او شركات اللي كيصنعوه كيتعاملوا مع فرنسا، المواد اللي كيجيبوها الحافظة ديال فرنسا. اذا سولوا راسكم علاش الشركة فرنسا كتعطينا des produits cancérigènes؟ علاش غنوكلوا ولادنا des produits cancérigènes؟ سؤال لازم له اجابه. خوتي، خوكم اولا ان شاء الله فين ما تكون شي حاجة اللي كتحارب الفساد انا غنطق بها، فاش ما بغات تخرج هنا ولا هنا. بارطاجيو، خليو commentaire، ديروا like، خليو ال partage، خليو ال message يوصل، وعرفوا بان مادام قلت بحال هاد الهضرة. اذا كاين اللي غيبدا يطيح ليا les vidéos ديالي باش يسد لي فمي. ما تخليوش هادشي يحصل. حاربوا معنا الله يرحم باكم الفساد. الفساد راه في جنابنا، شي الفساد راه في جنابكم المغاربه، نتوما ما عارفينوش. حضيو ريوسكم، حياتكم وحياه ولادكم في خطر. السلام عليكم ورحمة الله.